مرحبا بكم في برنامج أطفال مع حياة. صباح الخير، صباح الأمل، صباح الجمال، صباح الحب، صباح التفاؤل، صباح السلام، وأهلا وسهلا بكل المستمعين الكرام. مرحبا بكل الأصدقاء، وإن شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. سعيدة جدا أنني نتواصل معكم من جديد في حلقة جديدة من برنامجكم بودكاست أطفال مع حياة. تحية طيبة لكم جميعا، وشكرا شكرا من القلب لكل الأصدقاء اللي كيدعمونا في les commentaires واللي كيسولوا علينا وعلى الغيبة ديالنا في هذا الحد اللي فات، فكنشكركم بزاف. تواصلوا معنا مجموعة من الأصدقاء كيسولونا علاش ما قمناش بإدراج حلقة الأحد الماضي. في الحقيقة كنا حنايا في عطلة، وبحكم أنني كنت مسافرة فما تيسرليش أنني نقوم بتوضيب وتسجيل حلقة جديدة. فكنشكركم على الحرص ديالكم. على أنا سعيدة جدا بداية أنكم من المخلصين البرنامج بودكاست أطفال مع حياة. اليوم يا أصدقائي هو يوم الأحد 29 رمضان 1446 الموافق ل 30 مارس 2025. رديتوا البال ياك 29 رمضان. كنترجاو من الله سبحانه وتعالى أنه يتقبل منا ومنكم ومن سائر المسلمين الصيام والقيام والدعاء. واليوم في العشية إن شاء الله اللي غيتم مراقبة شهر شوال، بمعنى إلى تثبتات المشاهدة ديالو يقدر يكون إن شاء الله غدا هو أول يوم من أيام عيد الفطر. وبهذه المناسبة إلا كان غادي يكون العيد نهار الاثنين، كنتمنى إن شاء الله لكم عيد سعيد وكل عام وأنتم بألف خير. إذن على بركة الله، من دابا شوية إن شاء الله غادي تلاقاو مع الضيوف ديالنا لهذه الحلقة. فرح يسري أهلا عيد الفطر، ها قد ختمنا الشهر بالآيات والذكر. فرح يسري أهلا عيد الفطر، ها قد ختمنا الشهر بالآيات والذكر. رمضان زارنا طيبا بالخير ألفناه، بالمغفرة سلمنا لعيد سرينا ملقاه. رمضان زارنا طيبا بالخير ألفناه، بالمغفرة سلمنا لعيد سرنا ملقاه. فرح يسري أهلا عيد الفطر، ها قد ختمنا الشهر بالآيات والذكر. فرح يسري أهلا عيد الفطر، ها قد ختمنا الشهر بالآيات والذكر. عيد أطل علينا بالسعد والبركات، ملأ القلوب ببهجة بعبير الخيرات. عيد أطل علينا بالسعد والبركات، ملأ القلوب ببهجة بعبير الخيرات. فرح يسري أهلا عيد الفطر، ها قد ختمنا الشهر بالآيات والذكر. فرح يسري أهلا عيد الفطر، ها قد ختمنا الشهر بالآيات والذكر. أطفال مع حياة. عدنا إليكم من جديد بعد هذا الفاصل. أهلا وسهلا بكم أصدقائي وأحبابي في برنامجكم الأسبوعي بودكاست أطفال مع حياة. وغادي نرحبوا بأول ضيفة معنا في هذه الحلقة. السلام عليكم، مرحبا بك بنتي، شرفينا بالاسم ديالك. بنتي جنة السكر. مرحبا بصديقتي جنة الشقر، مرحبا بك بنتي. وايضا هذه الحلقة ما زلنا مع الضيوف الكرام من روضة التقوى. طيب، شحال في عمرك يا بنتي جنة؟ 4 سنوات. طول العمر ان شاء الله. بمعنى كتدرسي في التمهيدي الاول ولا الثاني؟ في الأول. مزيان، تبارك الله عليك. كنتمنى لك ان شاء الله التوفيق باذن الله. قولي لي يا صديقتي جنه، حددتي المهنة ان شاء الله اللي غادي تتمناي ان شاء الله انك تكونيها في المستقبل، ولا مازال حتى تكبري بشوية بشوية وتفكري؟ وحتى نكبر بشوية بشوية. ان شاء الله، بطول العمر ان شاء الله بنتي جنه. جنه، في التمهيدي الاول شنو كيدرسوا لكم وانتم حاليا في السن 4 سنين؟ شنو كيدرسوا لكم في هذا المستوى؟ تقرب الحروف، أعداد. مزيان، الحروف والاعداد، مزيان. كيديروا لكم الانشطه؟ مزيان، تبارك الله عليكم. قولي لي يا جنه، المربيه ديالك قالت لي قبيلة بانك تبارك الله عليك حافظه شهور السنة الهجريه، ممكن تقوليهم لينا؟ شهور السنة الهجرية 12 شهرا: محرم، صفر، ربيع الأول، ربيع الثاني، جمادى الأولى، جمادى الثانية، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذي القعدة، ذي الحجة. يا سلام على جنة الشقر، ما شاء الله عليك، يا سلام. صفقوا لينا على البطلة. تبارك الله على الطفلة جنة الشقر. شكرا لك بنتي، وكنت سعيدة جدا أنني نتواصل معك في هذه الحلقة. ومعنا ضيفة أخرى، مرحبا بك، أهلا وسهلا، شرفينا بالاسم ديالك بنتي. دينا مرزوقي. أهلا وسهلا بصديقتنا لينا مرزوقي، لاباس عليك؟ لاباس. كل شيء بخير؟ كل شيء بخير. الحمد لله. المستوى الأول ولا الثاني؟ الثاني. مزيان. قولي لي يا صديقتي، شنو كيعجبك في الروض ديال التقوى؟ كل شيء. كيديروا لكم الأنشطة؟ ايه، نديروا الأنشطة بزاف. كيديروا لكم البهلوان؟ ايه. فين؟ وركاب. مزيان. لينا حافظة بعض السور من القرآن الكريم؟ ايه. ممكن تقرأي لينا صورة من السور؟ ايه. يلا تفضلي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. شكرا لك حبيبتي لينا، تبارك الله عليك. قولي لي يا صديقتي، ان شاء الله ملي غادي تكبري فكرتي شنو غادي تكوني في المستقبل؟ طبيبة. طبيبة ان شاء الله. الله يوفقك ويوفق جميع الاصدقاء اللي معنا في البلاطو وجميع الاصدقاء اللي كيسمعوا لينا. الله يوفق الجميع في انه يحققوا الامنيات ديالهم ان شاء الله. واكيد ضروري ان هاد الامور، ضروري ان الامنيات والرجاء ان شاء الله غادي يتحقق باذن الله بالجد والعمل. أسود، أخضر، أزرق، أصفر، أحمر، برتقالي، وردي، بنفسجي، بني، أبيض، رمادي. Uca yang zar. طيب غادي نبقاو يا اصدقائي مع الصديقة ديالنا لينا وباقي الاصدقاء اللي معنا في روض التقوى مع هذا النشيد الجميل، رغم انه نشيد خاص بالمساء ولكن لا باس، حنايا دابا في الصباح فلا باس، وغادي نتقبلوا النشيد بالعفويه ديال الوليدات وكيف ما هما كينشدوه لينا. يلا نخليكم مع النشيد. في المساء يا أهل الكلام عادنا إلى أقسام، المساء يا أهل الكلام عادنا إلى أقسام، بنا غنينا بنا غنينا روضتنا تبتسم لنا، روضتنا تبتسم لنا، أمي أنا ابنك العبود أحييك، أمي أنا ابنك العبود أحييك، في ربنا غنينا، في ربنا غنينا، روضتنا تبتسم لنا، روضتنا تبتسم لنا، سيروا بنا نهنئ هنا، روضتنا تبتسم لنا، روضتنا تبتسم لنا. بهذا يا أصدقائي ننهي حلقة اليوم. شكرا لكم على حسن الاستماع والإنصات، ونضرب لكم إن شاء الله موعدا جديدا مع حلقة جديدة وضيف جديد بحول الله. إلى ذلكم الحين كنتمنى لكم إن شاء الله عيد سعيد وكل عام وأنتم بألف خير. إلى اللقاء. أطفال ما حيش.